الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون قالوا وعدنا الله ورسوله وصدق وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما سبحان الله. فمنهم من قال ومنهم من ينتظر
وما بدلوا سبحان الله. ورد وكان الله قويا عزيزا الله والقمر صدق الله العلي العظيم.